بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. درس اليوم وهو كيفاش نستعملوا كالكو فاكسان en cas de morsure ولا بيكور par un animal. يعني في حالة ما شخص ما يعض حيوان ولا يلعس حيوان، ما هم اللقاحات اللي يستعملوهم له في المستشفى. رايحين نذكروا اللقاحات هذوما ونذكروا كيفاش نستعملوا اللقاحات هذوما. اللقاحات هذوما رايحين نبدو بالانتي سكوربيونيك، لو سيروم انتي سكوربيونيك، سيتادير اون كا واحد يكون تلعس، حكمته لعسه بعقرب. في الحالة هذه رايحين يعدوا له لو سيروم انتي سكوربيونيك، لو سيروم انتي سكوربيونيك، ولا يقولوا له الساس. هذا السيروم موجود في قسم الاستعجالات عموما ومتوفر، ويحطوه جينيرالمون في الريفريجيراتور، في الثلاجة. لو مون دانجيكسيون تاع السيروم انتي سكوربيونيك في حالة لعسات العقرب يعدوه بارفوا انترا ميسكولير، يعني يعدلوا الحقنة هذه في العضلة. كذلك كاين لو سيروم انتي فيبيرين، لو سيروم انتي فيبيرين، وهذا في حالة لعسات الثعبان، c'est-à-dire il est indiqué pour les morsures de vipère، لعسات الثعبان. جينيرالمون هذا نعدلوه بارفوا سوكوتاني تحت الجلد، ولا الانجكسيون نعدوها كذلك بارفوا انترا ميسكولير، حقنة في العضلة. كذلك الفاكسان هذا لونتي فيبيرين يتحط في الثلاجة، نسموه تاعنا لا في تي. كذلك كاين لو سيروم انتي رابيك، لي سيروم انتي رابيك جينيرالمون في عندما مثلا في عضات الكلاب، لو مورسور دو شيان. جينيرالمون هذانا نعدلو الفاكسان للسيد هذا اللي حكمته مورسور بار شيان اتيتر بريفونتيف، نعدلو له الفاكسان بار فوا انترا ميسكولير، وهذا لتفادي لاراج، بور ايفيتي لا مالادي دو لاراج اتيتر بريفونتيف. هذوما لي فاكسان كلها عندهم اتيتر بريفونتيف، وقائية. كذلك عندنا لي سيروم انتي تيتانيك، لي سيروم انتي تيتانيك جينيرالمون نعدوه اون كا شخص ما يقيسو حديد ولا خنجر ولا كما نقولوا ان كلو مسمار. في الحالة هذه جينيرالمون يعدوا له لي سيروم انتي تيتانيك بور ايفيتي لو تيتانوس، سيتادير اتيتر بريفونتيف باش يتفادوا التيتانوس. كذلك كاين لو فاكسان انتي غريبال اللي موجود في الفترة هذه في كل الصيادلة، في الصيدليات، موجود في الصيدليات على مستوى الوطن. يعدوه جينيرالمون في لابريود هذه، خاطر لابريود هذه ما بين الخريف والشتاء تتكاثر الانفلونزا، وفي الحالة هذه يعدوه، وخاصة الناس اللي مرضى بالقلب واللي عندهم الديابيت واللي عندهم لي مالادي كرونيك اون جينيرال، لا فام اونسينت، جينيرالمون يعدوهم تحت وصفة طبية، سيتادير الطبيب يروح له الشخص هذا باش ياخذ الفاكسان ويشوفوا ويكتب له الفاكسان هذا انتي غريبال، يروح هو يشريه مثلا من لا فارماسي ويستعمله له ممرض، يعدل له ممرض تحت وصفة طبية مليح ياسر، وهذا لتفادي الانفلونزا الموسمية، وخاصة في هذه الفترة. أتمنى أن ينال إعجابكم هذا الدرس. لا تنسونا بجيم كومنتير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.